سلام، واش راكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير. مرحبا بكم dans une nouvelle vidéo. قبل ما نبداو la vidéo تاع اليوم، حبيت نقول لكم صحة رمضانكم، يدخل علينا بصحة والهنا ان شاء الله، ربي يتقبل منا سائر الاعمال ان شاء الله. la vidéo تاع اليوم حتكون طاولة اول ايام رمضان المبارك، اللي كنت درت فيها حاجات بسيطة. بديت لكم بالتحلية، ربي يحلي ايام الجميع. تحلية بسيطة غير مكلفة. donc واش درت فيها؟ تحلية تاع اليوم درت فيها un paquet تاع biscuits بيمو، تقدروا ديروا اي نوع بسكوي تفضلوه. درت فيها une tablette تاع شوكولا، درت فيها deux paquets تاع flan، donc deux paquets تاع flan اللي يجوا في ريتله تاع الحليب، 2 ملاعق كبيرة تاع la maïzena النشاء، و2 ملاعق كبيرة تاع الكاكاو. donc حكمت لهنايا ريتله تاع الحليب تكون باردة، درت فيها deux paquets تاع flan goût chocolat، زدت لها 2 ملاعق تاع المايزينا، وزدت 2 ملاعق تاع الكاكاو، ورحت directement درتها فوق النار. هنايا عليكم غير بالتخليط المستمر كي تكون فوق النار باش ما تلصق لكمش. donc حتى يعقد الخليط تاعنا، نخليه sur feu doux حتى يعقد لنا الخليط تاعنا. في الاخير نزيد له une tablette تاع chocolat. donc ال chocolat تاعكم تقدروا تقطعوها قطع صغيرة كيما تقدروا تخلوها هكاك des morceaux. enfin هي directement كي ديروها sur le flan تاعكم اي راح تذوب directement. من جهة واحدة اخرى حكمت un récipient، بديت نفتت في les biscuits تاعي. هنا كيما كنت déjà قلت لكم تقدروا تبدلوا النوع تاع le biscuit. انا خدمت له هنايا بسكوي بيمو ومد لي نتيجة vraiment هايلة. التحلية تاعي كانت جات بزاف بنينه. donc فتتو كامل هكا بهذه الطريقه، و le flan تاعي une fois عقد لي هكاك سخون، نرميه فوق البيمو تاعي هكايا حتى يتشمخوا كامل القطع تاعي. donc نخلطهم شوية لهنايا، انا خلطتهم avec un fouet وبديت je fais en sorte que كامل les biscuits تاعي يتشمخوا. donc بعد ما خلطت كامل le mélange تاعي، هنا حكمت un cerceau carré. donc تقدروا تحكموا لهنايا يكون عندكم un moule تاع تشيز كيك، المهم le moule تاعكم يكون مفتوح باش يتسهل لكم le démoulage تاعو، باش كي تنحوا التحلية تاعكم تجيكم سهلة. هنايا bon le cerceau تاعي انا هنا كنت غلفته papier film. donc لهنا هاد الطريقة انا ما عجبتنيش بزاف parce que في le démoulage تاع التحلية عياني شويه، donc ما حبش يديمولالي و même في التقطاع تاعو. donc le papier film هذاك لصق لي في le biscuit. انايا بالنسبة ليا ما عجبتنيش الطريقة تاع التغليف تاع le cerceau. donc de préférence تخلو le cerceau تاعكم هكاك وتحطوه sur un plateau directement بلا ما تغلفوه. هنا جيت ستفت كامل le flan تاعي كيما راكم تشوفوا، ندخلو directement le frais، ندخلو هنايا فريجيدير حتى يحكم روحو باش ندير له la ganache اللي تجي من الفوق. هنا بعد ما خليت التحلية تاعي تبرد، رحت directement باش ندير طاجين الحلو تاعي. بالنسبة لطاجين الحلو كنت شاركته معكم pas mal de fois، طريقه واحدة ما بدلتهاش. donc الطريقة هذه vraiment تعجبني وتبدلي un bon résultat، يخرج لي بزاف هايل الطاجين تاعي. هنا حكمت les fruits secs تاعي كيما راكم تشوفوا، فورتهم بهذه الطريقة. donc حطيت chaque fruit sec de côté، ما خلطتهمش، ورحت dans une marmite حطيت une cuillère تاع مغرفه كبيرة تاع السمن وبديت نذوب فيها. لهنا بالنسبة les fruits secs كنت كيلتهم ب un bol. donc الكيله تاع fruits secs تاعي هي نفسها اللي نديرها السكر كيما راكم تشوفوا. انا بالنسبة للكيل خذيت le bol هذاك تاع الشوربه، donc نفس الكيله تاع les fruits secs درتها العينة وحدها. السكر اللي هنا ضفت وحده zeste chaque مبشور الليمون نحطو هكا باش la sauce تاعي تبقى شفافة. وزدت لها le bol هذاك كنت عمرته مازهر. Donc نفس الكيله ثانيك كنت درتها مازهر كيما راكم تشوفون. نخلي لهنايا la sauce تاعي تعقد لي. Donc نغلق عليها، نخليها واحد 10 minutes، 8 minutes هكاك بيد ما تعقد. والفواكه تاعي لهنايا راهي تفور. Donc une fois تعقد لي la sauce تاعي، une fois تعقد، هنا باش ما ننساش كنت زدت un bâton تاع عود قرفه كما راكم تشوفوا، زدت عود تاع قرفه. ولهنايا les fruits، la sauce تاعي une fois عقدت لي، نجي نحط عليها les fruits secs تاعي. هنايا كي فورتهم حيدخلهم طياب شويه، donc في la sauce ماهمش رايحين يطيبوا بزاف، غليه زوج تمتم ونحيهم ونحيها من النار. بالنسبة لهنايا للعينه ما درتهاش مع les fruits تاعي parce que تكحل لي شوية la sauce، تطلق لي على la sauce وتكحلها. Donc في الاخير كامل واحد 3 minutes ولا 5 minutes ولا باش درتها. لهنايا خليت les fruits secs تاعي في la sauce، donc يزيدوا ياخذوا الغليه تاعهم واحد 10 minutes. Donc ال5 دقائق الاخيرة اللي كنت زدت فيها العينه، كما قلت déjà قلت لكم كان راهي فايره، donc directement طيب لي تمتم مش حطول لي. ولا هنايا ها هو طاجين تاعي بعد ما كي طفيت عليه، شوفوا كيفاش la sauce تاعي كيفاش تجي عاقده وتجي transparente، ما تجيش la couleur تاعها ما تجيش حامقه. Donc une fois كملت طاجين الحلو رحت directement للشربه. Donc بالنسبة للشربه درت شربه toute simple اللي مالفين نديروها. Donc عندي قطع تاع لحم تاع الشربه، حبه تاع البصل، عندي une courgette، حبه زروديه، طماطم. هنا كنت زدت لها الثوم اللي حيمد لنا vraiment un bon goût الشربه تاعنا، والقزبر. خذيت لهنايا une marmite بعد ما كنت نقيت الخضر تاعي كامل ورحيت رحيت البصل. Donc بعد ما كنت كملتهم خذيت القدرة تاع الشوربة تاعي، كنت حطيت قطع تاع اللحم تاع الشوربه، زدت لهم ملعقة تاع سمن وشوية زيت وقليت مليح اللحم تاعي. Une fois تقلى لي الملح، هنايا نزيد البصل. البصل هنا كنت سكرفشتو حتى خلاص ولا شغل الماء هكا، باش المرقه تاع الشوربة تاعنا تجي شابه، ما تجيش البصل تاعها يبان. Donc في السر ثاني تاع الشوربة تاعكم باش تجي مليحه، الرحيان تاع البصل لازم ترحوه bien، لازم يخرج من كامل الماء تاعو. وزدت لهنايا الحبيبة تاع البصل اللي كنت رحيتها وخليتها تتقلى لي مليح مع اللحم. هنا بالنسبة la tomate، طوماطيش لهنا ما فضلتش نديرها نرحيها ونديرها مع البصل واللحم يطيبوا في la même marmite. Donc قطعتها ودرتها في الكسكاس، وكيما تاع بكري، كيما الشربه تاع زمان. Donc تجي بزاف بنينه، ونديرها في الكسكاس وتبقى تقطر لي من الكسكاس وتطلق كامل les saveurs تاعها، تطلقهم لي داخل القدرة الداخل. Donc انا j'ai préféré اليوم نديرها بهذه الطريقه، و vraiment يا البنات جاتني بزاف بزاف بنينه. نتمنى ان شاء الله تجربوها بهذه الطريقه، نبدلوا شويه، ما كاين بزاف طرق تاع طهي تاع الشوربه، هذا الطريقة تاع زمان vraiment تجي بزاف هايله. زدت لهنا une cuillère تاع طماطم مصبره وزدت ملعقة تاع العكري. بالنسبة les épices لهنايا كنت درت ملعقة تاع راس الحانوت. هنا surtout اذا كان عندكم راس الحانوت شباب حتمد لكم بنه بزاف بنينه، الشربه تاعكم تجيكم هايلة، تجي فيها بنه تاع شربه العراس. وزدت لهنايا زدت شوية تاع فلفل الكحل. Donc بالنسبة للفلفل الكحل ما درتش بزاف، راني vraiment نقص فيه في الاكل تاعي. وزدت واحد الخليط تاع spécial تاع شوربه، donc كنت استعملته من قبل وعجبني، وهذا الخطرة زدت شريت منه بزاف، يعجبني الشوربة هذوما les mélanges تاع كل plat عنده le mélange تاعو، vraiment vraiment تاع الشوربة بزاف عجبني، يمد la différence في le goût. ودرت شوية برك تاع القرفه. هنا بالنسبة للخضر البنات، درت حبيبه تاع زروديه وحبيبه تاع قرعه. القرعة كنت قشرتها شوية parce que ها القشرة تاع القرعة هي اللي تمدلنا شويه تاع المروريه، donc قشرتها شوية وزدت الحميصه bien sûr، ومرقت على الشوربة تاعي بالماء سخون. donc sans oublier لهنايا زدت لها الربطه تاعي تاع القزبر، donc ربيطه صغيرة تاع القزبر. انا بالنسبة للقزبر نحب نديرو بهذه الطريقة باش à la fin كي طيب لي الشوربة تاعي نحيه directement، يجيني facile. وغلقت على الشوربة تاعي وخليتها طيب. donc بالنسبة la tomate، كما كنت déjà قلت لكم، درتها بهذه الطريقه، قطعتها هكذايا بهذه la façon وخليتها تذوب. entre-temps كل مرة une fois نشوف الفوار طلع نروح نبدا نكرازيها من الفوقه باش تخرج لي كامل le jus تاع la tomate تاعي ويحبط لي في القدره. هذه هي. donc بعد ما كملت الشوربة تاعي وغلقت عليها، رحت directement le deuxième plat. بالنسبة le deuxième plat البنات، جاب لي ربي la majorité تاع les Algériens ولا تاع الوسط، je sais pas، درنا المثوم يا اما احمر ولا ابيض. donc généralement surtout le premier jour تتلفنا، donc ما تعرفش كامل الوحده، ما تعرفش واش دير. نعاودو نولو للتقليدي، ديروا مثوم ولا شتات حاجه. donc نروحو directement للاطباق التقليديه. انا généralement le premier jour ندير مثوم احمر، sauce rouge ولا sauce blanche. donc لهنايا حندير مثوم مريقه بيضاء. خذيت une marmite، درت فيها شوية تاع السمن، شوية تاع الزيت، les morceaux تاع la viande تاعي، donc قليتهم مليح. بعد ما تقلاو لي مليح les morceaux تاوعي، حكمت حبيبه تاع بصل. حبيبه تاع بصل هنايا ما تكونش كبيرة بزاف، donc تكون moyenne، ماشي صغيرة وماشي كبيره، وسكرفشتها في الرقيق. هنا بالنسبة للبصل مع الجوازات في les viandes هكذايا، انا نحب نقطعو نسكرفجو في الرقيق، هكا يطلق لنا كامل les saveurs تاعو، مش ما نسكرفجوش حتى يولي ما. donc هكذايا نحسو بلي يخرج لي كامل les saveurs تاعو، المريقه تاعي تخرج لي معسله. وزدت لهنايا الثوم، donc مثوم la base تاعو c'est الثوم. درت حتى ل5 حبات ملاح، ماشي صغار بزاف، سكرفجتهم وخلطتهم مع البصل تاعي وقليت le tout. donc هنايا المثوم تاعنا يحب تقليه، قد ما تقليه قد ما تجي la sauce تاعو تجي خاثره ويجي بنين. donc بالنسبة les épices تاعي، درت شوية برك تاع فلفل كحل، رشه صغيره، درت شوية تاع الكمون. المثوم يتماشى بزاف مع الكمون، يحب الكمون. ودرت عود تاع قرفه، تقدروا تعوضوا العود تاع القرفه، تقدروا تعوضوه بالقرفه en poudre. وبلا ما ننسى زدت الملح. وجيت لهنايا للتمراق، مرقت بعد ما تقلى لي مليح، جيت لهنا للتمراق، مرقت بالماء يكون سخون. donc لهنايا البنات، انايا نسيت الحميصه، je ne sais pas كامل كيفاش نسيت الحميصه. donc لهنايا في هذه المرحلة قبل ما تمرقوا زيدوا الحميصه. donc لهنايا انايا كنت نسيتها. بعد ما مرقت المثوم تاعي، donc غلقت عليه وخليته يطيب في غرضو حتى يطيب لي كامل اللحم تاعي. une fois يطيب لي اللحم ونشوفو خلاص طاب لي زبده، نجي لهنايا je forme les boulettes تاعي ونحطهم مع اللحم يكملوا طيابهم. donc هذه هي المرحلة الاخيره. بالنسبة les boulettes ولا la viande hachée تاعي، واش كنت درت فيها؟ ندير لها كمية تاع الثوم. donc الثوم هنايا كنت درت 4 سنينات تاع الثوم ملاح. donc درت رشه تاع فلفل كحل وشوية تاع الكمون. هنا بالنسبة la viande hachée البنات، انا نزيد لها حبة الحلاوة اللي حتمد لها vraiment un bon goût la viande hachée تاعنا. هنا بالنسبة للمثوم الابيض، نزيد لها رشه صغيرة برك تاع حبه الحلاوه. vraiment يا البنات حتمد لكم la différence في le goût، تجي بزاف بنين. جربوها وشاركوني ارائكم في les commentaires. وهنا زدت ملعقة تاع الفارينه. هنا اللي ما تحبش دير الفارينه تقدر تعوضها بحبه تاع البيض صغيرة. Donc لهنايا بالنسبة la viande hachée تاعي، donc نتعامل معاها بهذه الطريقه، نعجنها مليح هكا باش تطرى في المثوم تاعنا، تجينا طريه. ومن بعد يا البنات رحت la salade، درت une salade، une toute simple salade. درت فيها la laitue، شلاضه تاع الوراق، درت فيها la carotte وال betterave. Donc سكرفشت la carotte تاعي، ال betterave وشلاضه. شلاضه بعد ما كنت غسلتها مليح. Donc هذا المقطع يكون normalement يكون قبل المقطع اللي فات، donc normal ماشي مشكل. Donc قطعت، غسلت كامل la salade تاعي، غسلتها ورقة بورقه وزدت لها قطرات من الخل هكا باش نعقمها. خليتها de côté ومن بعد وليت ليها باش نقطعها. بالنسبة لهنا la décoration تاع l'assiette تاع la salade، درت une décoration toute simple، درت la laitue تاع، زدت شوية تاع ال betterave. البنات، بالنسبة لل betterave انا نسكرفجو هكذا كيما يكون، ما نغليه ما والو، donc يكون عنده plus de vitamines. انا نحب نديرو بهذه الطريقة ويجي بنين، يجي بزاف هايل. Donc درت la carotte تاعي râpée، درت شوية تاع ال maïs، درت tomates cerises وشوية تاع الزيتون. Donc هذه هي la salade، l'assiette تاع la salade تاعي. البنات، بالنسبة للمثوم تاعي هنا، بعد ما كان طاب لي اللحم، درت في الاخير كامل، une fois شفت اللحم تاعي طاب لي، درت les boulettes تاعي اللي كنت حطيتهم de côté ومن بعد درتهم في المثوم تاعي وكملوا طيابهم. Donc بالنسبة للطياب تاعهم ما شدليش بزاف الوقت، تمتم ونخلي la sauce تاعي بيد ما تتجمر وتتلبى، نطفي على المثوم. وهنا كنت درت البوراك، درت بوراك تاعي، درت له une farce، درت له la farce تاع، درت له شوية تاع viande hachée، شوية تاع البصل مسكرفج في رقيق. Donc قليتهم وزدت في الاخير شوية تاع المعدنوس وكسرت عليها حبه تاع البيض. Donc هذه هي la farce تاعي تاع البوراك. درت la farce المعتمدة اللي نديروها كامل. وفي الاخير كلمسه اخيرة للشوربه تاعي، كنت حكيت شوية تاع نعناع اليابس اللي يجي بزاف بنين، يعجبني في الشوربه. وهاي la table تاعي في شكلها النهائي. درت une table toute simple، ما حبيتش ندخل في باب التبذير. Donc كيما نعرفوا باللي في رمضان نوجدوا نوجدوا نوجدوا، في الاخير ناكلوا كميات صغيره، ما نقدروش ناكلوا بزاف. Donc انا ندير غير واش ناكلو، ما نحبش نكثر. Donc درت الشريبه تاعي، l'assiette تاع la salade، المثوم كيما راكم تشوفوا، درت البوراك la variante. هنا كنت حطيت une petite assiette. وهنا بالنسبة للشربات، الشربات كانت صنع منزلي اللي كنت درت فيها كاس تاع عصير الليمون. Donc درت même pas كاس، درت كاس غير ربع تاع عصير الليمون، درت كاس تاع السكر، نص كاس تاع الحليب ورشه تاع المايزينا. Donc خلطت le tout وتحصلت على شربات اكثر من رائعه، جات بزاف بنينه يا البنات. نتمنى ان شاء الله تجربوها. البنات، لهنا بالنسبة للتحليه تاعنا، هنا بعد ما كانت شدت روحها في ال frigidaire، donc بردت لي، رحت لهنايا la ganache. هنا بالنسبة la ganache، la ganache لهنا كانت déjà عندي البنات، كانت عندي شوكولا كنت مخلطتها مع la crème fraîche. Donc استعملتها déjà في un gâteau وقعدت لي، ذوبتها برك واستعملتها. هنا بالنسبة la ganache، كل وحده واش يكون متوفرة عندها. تقدري ديري شوكولا تزيدي لها شوية حليب، تقدري ديري ايضا شوكولا تزيدي لها yaourt goût chocolat. Donc واش يكون متوفر عندك تقدري، ولا ديرو كيما درت انايا، شوكولا زدت لها la crème liquide، la crème fraîche liquide. Donc واش يكون متوفر عندك. هنا كنت ذوبتها وحطيتها فوق le flan تاعي كيما راكم تشوفوا، ورجعتها لهنايا للفريجيدير باش تزيد تحكم روحها. Donc ما خداتليش بزاف الوقت. هنا بالنسبة للتحليه هذه البنات، de préférence ديروها الصباح وتستهلكوها في السهره، ولا ديروها، اذا درتوها في السهره، donc de préférence تبات هكا باش تشد روحها مليح وتمد لكم قوام هايل. Donc لهنا ها هي التحلية تاعي بعد ما قطعتها. هنا كنت درت لها شوية تاع الكاكاو من الفوقه، جات بزاف بنينه البنات، تحلية بسيطة خفيفة بنينه. Donc نتمنى ان شاء الله تجربوها البنات. وصلنا la fin تاع la vidéo، اذا وصلتوا la fin donc نقول لكم تهلاو في روحكم، رمضان مبارك، صحة فطوركم، سلام.